عليكم. رانا كتشوف في الحملة تاع التمديد، زدناهم تمديد، زادتهم مديرية التجارة بالتنسيق مع غرفة التجارة واتحاد التجار، زدناهم تمديد نص نهار. هذا رانا نزيدو شفت من عندنا خدمنا الخميس والجمعة والسبت واليوم الاحد. رانا وفد كبير جا قبيلة، ترك راكم حضرتوا على الشيء القليل، وان شاء الله يكون فيها خير ان شاء الله. الله يجعل هذا الاجراء. حنا جاتنا تعليمه نديروا للتجار recensement. درك حاجة واحدة اخرى هذيك تكون au lieu عند الحكومة الفوق، هي تعرف شراهي ناوية دير مع هاد. حنا علينا الاحصائيات المتضررة، وان شاء الله يكون فيها خير ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. نشكر الدولة تاعنا اللي واقفة معنا وما سامحتش فينا وصافي.